هنايا. كاينه طابله هنايا راه دايرها هنايا ب 80,000. هاي شوفوا هنا بالشورت، هاي شوف هنا pantacourt ولا شورت، هاي بيها بال pull تاعها. هذه جديدة هنايا بالبلاستيك. ها هو ال pantacourt تاعها، شوفوا شحال شباب يهبل، وال qualité قطونه شابه، كلش بالبورصه هنايا. شوفوا ثاني، شو هذا الشخص شحال شباب يهبل. هذا ثاني فيه تريكو تاعه، تريكو تاعه. وهادو هنايا les ميامي، اللي تبغي حاجة باردة وتشرب العرق، شغل ماشي حاجة تلصق في اللحم، وعارفين دوك ال qualité اللي تباع برا، surtout عندكم style كيما تاع البحر وكاع، شابه بزاف. عنده les pulls ثاني يهبلوا، راه يقول ب 80,000، قال 80 mille. هنا كلشي 80 mille، هما بالبورصه، حاجة vraiment شابه. شوفوا هذا بال bustier تاعه هب، هذا ثاني 80. لا لا يهبل، شباب بزاف. كلشي 80. حتى هنا هادو، ها هي ثاني هادي ميامي هنايا جاية طويلة حتى لتحت. راه عنده حداه واحد يبيع les accessoires، يعني نتوما تلقوه غير حداه. وجايب ثاني هنايا les sandales تاع البز. شوفوا هنايا هادو جدد، شحال هادو؟ ها 120 mille. شوف حتى لهنايا راه عنده les sandales وعنده les ميامي و les pulls، les shorts، عنده même تاني les pantalons راهم جايين. normalement هذا بونطالون ولا salopette، والله ماني عارفه، دوك نشوف. je pense ها هي، ها هي salopette، une robe élastique تاعها، كلشي ب 80 mille. والله عندها صوالح شابين. شوفوا هاد الميامي شحال شابه، en plus جدوده هادو ماشي ملبوسين. نزيدو نديرو دوره من هيتا، نزيدو نشوفو شا كاين. وتتمشوا غادي كي توصلوا غادي تلقوا هنايا امين تاع الخرده كيما موالف، اللي هو نصور لكم عنده، ما على باليش مالها la lumière، donc je pense ما بزاف. شوفوا هاد القطيفه تاع الحوال شحال شابه. تعرفوا هذه كي تجي بلوزة كي تجي دايرة، surtout طحتو في couturière زعما تحصيلها كيما انا عندي كيما هذا في ال vert turquoise، خيطته بلوزة vraiment شباب. voilà ثاني هما الكتان هنايا كاع تاع البلايز. اللي قالت لي ديري لنا جولة، سمحوا لي على ال retard شيرات، والله نبغي ندير لكم زعما صوالحكم وكاع، بصح زعما راه غالب. ماذا بكم ديروا لي les commentaires، les abonnez معايا et tout، دوك ندير لكم ان شاء الله كاع جديد، ان شاء الله نعاودو نولو كيما كنت نصور لكم كاع صوالح شابين. donc العرايسات اللي راكم تجهزوا راه جايب جديد. شوفوا هذا في ال citron كي داير، هذا هنايا في le gris، هذا في ال rose clair، هذا في الغوج اللي يبغوا الغوج، عنده plusieurs modèles. هذا rose clair، كاين بزاف الرشمات. هذا ثاني في le gris. شوفوا شحال عنده les couleurs، غير الشابين. و prix كيما قلت لكم normalement toujours راه مخليهم في 800 mille. دوك نسقسيه ثاني هذيك القطيفه الهوا، le prix تاعها شحال. كاينه ثاني هذه في ال rose هنايا، هذه شابه هاد la couleur، انا بعدك عندي بلوزة هاد la couleur. كاين ثاني في هذا ال saumon، ال saumon دائما يجي classe في البلايص. كاين هاد la couleur ثاني واحد je pense bleu clair ولا مانيش عارفه. كاين ثاني هادي في cerise، كاين ثاني هاد الموديل هكا. شوفوا هو راه عنده بزاف les couleurs، شوفوا ها حتى لهيتا comme d'habitude راكم عارفين اللي يجيب جديد ويجيب صوالح ملاح. وعنده ثاني لقامة، ها هو شوفوا هنا les couleurs، وعنده ثاني لقامة. كاين ثاني هنايا، ها هنا شوفوا هادو هنا، شوفوا لقوهم دايرهم من وحدهم، هادو مسولدين normalement مسولدين. donc شوفوا، ان شاء الله تكون عجبتكم هذه الجولة. كما قلت لكم في marché الخردة رانا، les couleurs و les modèles راهم عنده مون تاع les couleurs. كاين ثاني هذاك الكتان تما جاي pailleté. ما تنسوش ديروا لي abonner وديروا لي j'aime، وان شاء الله في فيديو جديدة. شحال le prix تاع هذا؟ هذا 600,000، هذا vraiment classe، واو شباب، 600 هادو. Donc كما وريتكم الشيرات، ما تنسوش ديروا لي abonner، ديروا لي j'aime. انا هذا قتلني، هذا كان كنت باغية ندي كيفاه في ال noir وما كتبتش، هذا كاع وحده. هذا شوفوا ثاني هاد la couleur شحال شابه. المهم ان شاء الله تكون عجبتكم هذه الجوله، ما تنسوش ديروا لي abonner و j'aime، وان شاء الله الفيديو.